الله الرحمن الرحيم. الذين جعلوا القرآن الذين جعلوا القرآن عضين فوربك لنسألنهم أجمعين عما كانوا فاصدع بما تؤمر وأعرض عن المشركين إنا كفيناك المستهزئين الذين يجعلون مع الله إلها آخر فسوف يعلمون ولقد نضيق صدرك بما يقولون فسبح بحمد ربك وكن من الساجدين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين أتي أمر तकबीर, अज़मत कुरान, शान कुरान, शेखुल हदीस हजरत दरखास्ती जामिया अब्दुल्ला इब्न मसूद, आलमी इज्तिमा जामिया अब्दुल्ला इब्न मसूद, नाराए तकबीर। واعبد ربك حتى يأتيك اليقين واعبد ربك حتى يأتيك اليقين بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين ألف لام ميم. ذلك الكتاب
المتقين